ديوان لحن السكون. وإن قيل يوما لكيما أكون، فقولي هو القلب دوما حنون، له في أعالي السماء شؤون، ولحن يرف بصمت السكون. قصة حب. هناك أمام المدرج به بكلية طب القصر العيني، كانت أول نظرة وأول لقاء وأول حديث. ثم توالت الأحداث ومرت الأيام واكتملت القصة بحمد الله، وكانت هذه الكلمات: سكن الفؤاد ومال عند هواها، والروح قرت بعد طول عناها، والعين من بعد السهاد ترقرقت فيها السعادة والتقى جفناها، وتبسمت شفتي وراحت خفقتي تشدو بعذب حنينها وجواها، وعرفت يوم رأيتها أن الهوى قدر وأني إلفها وفتاها. كان الصباح وكان يوما باسما، سكبت به الأيام طيب نداها، وجلست بين الصحب يحكي بعضنا، والبعض غرب في الحديث وتاها، ولمحتها ترنو إلي بنظرة، عين كصحو الفجر رق سناها، ومشت إلي فخلت أني واهم، أو أن عيني في جميل رؤاها. وتبسمت فبسمت ثم تكلمت، أنا ما عييت بقولها وصداها، قالت وما قالت، ورحت كأنني في الحلم بين خميلة ورباها. قالت أبا تدري؟ فقلت لها نعم أدري، ولكن في الغداة نراها. وأتى غد وأتت كما وعدتها، هيفاء ترفل في رقيق حلاها، تخطو فتنبت في خطاها زهرة، ويظل يعبق في الوجود شداها. وجلست أحكي وهي تحكي تارة، وكثير نصمت لا نبث شفاها، وكما تقول أقول، أو هي رددت بالقلب آها، قلت آها آها. ومضت بنا الأيام فيها موعد لحديثنا وترفق لخطاها، وبذات يوم قلت يا قلب الشجي، ما عدت أقدر أن أعيش سواها. قال ائتها واعلم بقول واضح، فالعين كم غرت وغر شجاها، واقطع خيوط الوهم علك تشتفي من حر ما تلقى وكيد رقاها. ومضى نهاري كله في لهفة، وأخذت أرقب موعدي للقاها، وذهبت أحمل فوق كفي مهجتي، علي أنول قبولها ورضاها. وإذا هممت أقول غاضت قولتي، وتراجعت حر يثور لضاها، حتى انسنيت وقلت قولة مولع، كم بات يكتمها وطال مداها. فتبسمت خجلا وغضت عينها، وتدافعت بالوجنتين دماها، ودنت وقالت أنت مني في دمي، وجفون عيني أنت حلم كراها. خفقات قلبي كم تود لو أنها بيديك تسكب شجوها وأساها، وسنون عمري كن قبلك ظلمة، فأتيت أنت بنورها وصباها.
لهفي أحقا ما سمعته، وأنني رقت حياتي بعد طول عناها، والعين من بعد السهاد ترقرقت فيها السعادة، والتقى جفناها وتبسمت شفتي وراحت خفقتي تشدو بعذب حنينها وجواها، وعرفت يوم رأيتها أن الهوى قدر وأني إلفها وفتاها. نداء النجوم. هو النجم نادى علينا فهيا، وهاتي يديك تنم في يدي، فتاتي تعالي نجوب الفضاء، ونعبث بين النجوم الوضاء، وننظر للأرض في كبرياء، ونرثي لها كم بها من شقاء، فهاتي الأماني وضمي يدي، هو النجم نادى علينا فهيا، ونرقى على ضوء هذا القمر، وننظر عن قرب كف القدر، وكيف التقينا بدنيا البشر كمثل الفراشات فوق الزهر، فهاتي الأماني وضمي يدي، هو النجم نادى علينا فهيا، ونملأ بالنور أعطافنا، ونشدو بأجمل أنغامنا، ونرشف من دوب أشجاننا، ونسكر حتى بأرواحنا، فهاتي الأماني وضمي يدي، هو النجم نادى علينا فهيا، سأروي إلى البدر أقصوصنا، وأحكي إلى النجم عن حبنا، وأشدو بأنغام قيثارنا ليعلم كل الورى أننا، فهاتي الأماني وضمي يدي، هو النجم نادى علينا فهيا، وهذه الأزاهير قبلتها، وفي قلبي الغض خبأتها، ومن دمي الحر أسقيتها، فعادت كما كان لألاؤها، فهاتي الأماني وضمي يدي، هو النجم نادى علينا فهيا، فأنت التي ذقت من حلوها وأطرعت كاسي من دنها، وفتحت قلبي على حبها، وأرسلت لحني لها وحدها، فهاتي الأماني وضمي يدي، هو النجم نادى علينا فهيا، سأبقي على الحب غض الندية، وأبقى على العهد دوما وفيا، فإن جاء يوم وعدت إلي فضمي على القلب كفي وهيا، فهاتي الأماني وضمي يدي، هو النجم نادى علينا فهيا، وإن قيل يوما لكيما أكون فقولي هو القلب دوما حنون، له في أعالي السماء شؤون، ولحن يرف بصمت السكون، فهاتي الأماني وضمي يدي، هو النجم نادى علينا فهيا. إله الفن. الحرف الأول من الأبيات الستة الأولى يشير إلى اسمها. إله الفن مكتوف اليدين أمام السحر في جفن وعيني، بأزرق فاتر سلبت فؤادي، وعدت من الغرام بآهتين، تقول عيونها كلي هيام، ويأبى ثغرها لي قولتين، سألت البدر عنها قال مهلا، فما تبغيه فوق الفرقدين، أعاتبها فتوعدني بوهم، وتتركني كذا ما بين بيني، مللت صحابتي وهجرت خلي، وصنت عهودها أقسمت أني، ولقنت الشدى عني حديثي، وبحت لزهرتي والوردتين، ورحت أحدث العصفور عنها فيقفز لاهيا
ويصد عني ويرجع ضاحكا مني ويدنو كأن بذكرها مسا لجني. ملأت الكون ألحانا وشدوا ونغمت النسيم بكل فني، وصوت من النسيم بحور شعر تذيب الصخر من بعدي وتضني. ولكن قلب من أهوى ملول يصد ولا يفي دينا بديني. يمر اليوم قلبي فيه ساه وعيني منه ذائبة، ومني أراه ساكنا بسواد عيني وبالقلب الشجي والجانبين. فإن أغمضت جفني في غفو أراه ماثلا تلقاء عيني. وعاد البدر أدعوه ويدنو وشاب الكون لألاء اللجين. فبت مع النجوم على سهاد كأن الكل غاف غير جفني. أسائلها ترى هل بات مثلي أمني عالق بسراب ميني. فيا من شاقه سهدي ودمعي وعز عليه سكن المقلتين، لكم في مصر مشتاق عميد تناثر شعره بالمشرقين. فكل الناس حن عليه إلا فؤادك يا حنون الخافقين. إليك إليك أبثه شعري على أنغام قيثاري، ترتله لك روحي فهل صنت أشعاري. وأسأل نجمتي عنك وبدرا في الدجى ساري، وزهر الروض أسأله فهل لاقيت أزهاري. لقاء جاءت على مهل وبسمتها بالصبح كالأنداء والنغم، ورنت بعين ملء أزرقها دل الصبا وتمنع الوهم. ومشت إلي كأن خطوتها فوق الفؤاد الصب أو بدمي. قالت سلام يا منى قلبي، قلت السلام عليك يا حبي. وتعانقت كفاني بينهما سر اللقاء وبهجة الأمل. وتلاقت العينان خلفهما وقد الهوى والجفن في خجلي. وتبسمت شفتاني عندهما حلو الحديث ولذة القول. ومضى الطريق بنا ولا ندري، الفان نال مأمن الدهر. قالت على خفر أتذكرني بعد النوى ولآخر العمر؟ قلت اسألي قلبا به شجن أو فاسألي الأنسام بالسحر. والله ما أن ضل بي خفق إلا وكان هواك في قدري. فتبسمت عن غر لؤلؤها وترددت بالقلب آهتها. ومضى كلانا جنب صاحبه والظل من خلف يتابعنا. فوقفت حتى يتخذ جنبا أو يبتعد عنا ويتركنا. فأنا أغار على الذي أهوى من ظلنا إن كان ثالثنا. يا ليت قلبي يقتصد شيئا أو كان أمري رهن كفي. وجلست أشكو آهتي الحرة فتفيض لي من قولها بردا. وتقول لي حبي لكم عدل أو قد يزيد مع الهوى وجدا. وأقول عهد بيننا أبدا ألا نرى في حبنا صدا. وبلغت ما لم أبلغا قبلا فالحب لا أدري له مثلا. علي بأن أرضى علي بأن أرضى وإن كنت غاضبا، وعندك أن تؤذي فؤادي كما تهوى.
وإن كان مثلي لا يرق لغضبة، وقلب كقلبي لاه لا يعرف العفو. ولكن من أهوى ونفسي واحد، فهل لا يطيق المرء عن نفسه سلوى؟ وإني لذو شأو بعيد بلوغه، ولكن فوق الفوق من عشقه شجوى. فيا قلب لا تخفق، ويا نفس فاسكني، ويا روح غيضي واطلبي عندك الصفوة. فلا كان يوما يحتويني وذلة، ولا كنت يوما من تليق به الشكوى. على فراش المرض مرض وعاده الأقارب والأصحاب، وظل يترقب زيارتها ولكن لم تأتي، وتحدث معه في ذلك من يعرفونها، وكان يتلمس لها الأعذار ويبتسم أمامهم وقلبه يعتصر ألما. رفقا به إن الهوى سقم، يا قاسيا خفقاته وهمه، أيعوده من ليس يذكره، ويفوته من ذكره دوم. رفقا به وابعث له خبرا، أو سل عليه هده الألم. وجروحه في جسمه تدمي، وجروح قلب ليس تلتئم. كم يتقي فيكم عواذله، ويرد من يبغي ويتهم، ويقول فيهم عنده عذر، ويصد أدمعه ويبتسم. وإذا خلا ما بين أضلعه، جاشت شؤون العين تحتدم. سؤال: أحقا سيبقى بقلب الحنين، وقلبك هذا سيبقى ضنين؟ أمن بقلبك مثل الذي بقلبي، لكنك تكتمين. إلى ذات العينين الزرقاوتين، عيناك أم بحر الحنان؟ جفناك أم شط الأمان؟ يا لحن أشواق الذي أشدو به عبر الزمان، يا زهرة الحسن التي أزهو بها بين الحسان. عيناك قد قالت وإن داريت أو كتم اللسان. مراح الشعراء. هكذا الشعراء ما بين ظل وماء، تراهم يتغنوا بكل قول هراء. فاحذر حديث هواهم، وادعوا لهم بشفاء. هيا نغني في الورى، واشدوا بأنغام الوتر. هيا ولا تمهل بنا، هيا فإني أنتظر. بين السحاب مراحنا نلهو بحبات المطر، وإذا تعبنا بعدها فلنسترع فوق القمر. لا تغضبي من قطرة إن بللتك في حضر، فلربما طاقت إلى أن تلثم الثوب العطر. وإذا رمتك نجمة بشعاع ضوء منكسر، فهبي إليها بسمة تطفي لهيبا يستعر. يا هم قلبي في الصبا وأليفه بين البشر، هيا لزورق حالم ينساب في عرض النهر. والبدر خمري السنا، والليل نشوان سكر، والنهر يسري حولنا ذكرى وشلال صور. نحكي إلى نسماته عن حبنا كيف انتصر، وعن الليالي الماضيات وعن أمانينا الأخر. أشتاق منك نظرة، ويغض طرفك من خفر، وتبسمين كبسمة الأزهار في وقت السحر. كأميرة في عرسها لا يرتوي منها النظر،
أنت هنالك فتنة وأنا هنا شوق أحر. وهنا على وهن لك ما أردت وليك ما تبغي، يا آسرا باللحظ والجفن. الله في عين تداعبها سنة النعاس وأخذة الوسن، ترنو إلي بفاتر وهن فتزيدني وهنا على وهن، وتصد عني وهي راغبة وترد عن أشجانها شجني، وتقول لي يا منيتي مهلا لم يبق غير سويعة الزمن. قالت وقد ردت جفون العين والدمع انتثر، وبدت غلالة شجوة في وجهها السمح النضر. أخشى تفرقنا الليالي ثم ينسانا القمر، ونعود ذكرى قد مضت يوما بأيام البشر، أو حلم ليل واهم ولا هنالك واندثر. وأظل أسكب دمعتي وحدي وقلبي ينفطر، وتغيب عني ثم لا يبقى سوى غير ذكر. أحيا بها عمري عسى يوما بأيامي تمر. فتعثرت مني الحروف زبيحة والحلق مر، وكففت دمعتها وعندي بين أكفاني أثر، وأخذت راحتها بكفي وانتفض قلبي الأغر. وتشابكت مني الأصابع والتقى جمر وجمر، وتعاهد الكف المليس سوى بكفي يستقر. وجمعت أطراف الكلام وقلت والدمع انحدر، لا لن يفرق بيننا شيء ولن ينسى القمر. نحن الأولى من أجلنا كرم الأماني تعتصر، ونحن علمنا الربا همس الأحبة والوتر، والبدر علمناه كيف يداعبا جفن السحر، ويبيت نجم الليل لا يغفو وبالليل استتر. قد كان قبلا خاليا وتعلم اليوم السحر، في كل ضرب خطوة منا وفوق المنحدر. أو بعد ذلك كله يا بسم ينسانا القمر. فتبسمت وبسمت وابتسمت ريقات الشجر، وتمايل الغصن القريب وفوقه مال الزهر، وتهامست عنا الطيور وردد الكون الخبر. هذان عشاق الهوى، هذان قلب لا يقر، يا رب فاحفظ حبهما، يا رب واكتب في القدر. يا أنا، هل هذا الحب موجود أم أنه وهم وخيال؟ يا إلف نفسي، يا هيامي، يا أنا، ظنوا بأن مهجتان كلانا، لا والأولى عشقوا وذاقوا قبلنا، ما نحن إلا مهجة وحنانا. خفق بقلبك واندفاع في دمي، قلبي وقلبك واحد ودمانا. شوقي إليك أحر، أهدته في عيد ميلاده ولاعة وكانت هذه الكلمات. يا شعلة بفؤادي تضيء ليل سهادي، منها إلي تنادي، الحب نار وجمر. لو أن بي مثل ما بك يا شعلة أو بنارك، والوجد بيك احتراقك لارتاح قلب وقر.
يا موقدا بشعوري، شلال وهج ونوري، وأنت مثل الغدير، شوقي إليك أحر. يا زهرة مس الأسى جنباتها، كان في مأمورية عمل بعيدا وجاءه خبر حزين عنها وأنها تبكي كثيرا، فتحرق قلبه خوفا عليها، وكانت هذه الكلمات: قلب المعنى ما حييت فداك، والروح لو ترضي تذب لرضاك، والعين لو تسطع تجود بنورها لفداء دمعك أو لرد شقاك. يا ليت يومي كله ليل الأسى، ويظل يومك مشرقا بسناك، وتذوب عيني أدمعا لا تنتهي، وتروح تنعم بالكرى عيناك. أو ليتني حملت أصناف الشقى، وتعود تبسم في الربا شفتاك. يا زهرة مس الأسى جنباتها، ما للذبول يلوح بين شداك، ما للخميلة نوحت أطيارها، والبدر رق شعاعه لشجاك. وتطلعت عين الحسود بنظرة، وتحرقت كبد الذي يهواك، وترقرقت بيني وبينك دمعة، وترددت آه وعز لقاك. كيف افتراق الزهر عن نسماته، وغياب نجمي عن ربوع سماك؟ أنى لقلب غاب عنك خفوقه، ودماؤه رهن بدفق دماك. ذكرتك ولقد ذكرتك، والجروح بمهجتي تدمي، وعندي لهفة لرؤاك، وتوجع في ناظري، ودمعة بين الجفون تود لو تلقاك. فعسى تبثك آهة كم تنثني في جانبي، وآهة لهواك. ميعاد. ذهب للقائها في الميعاد ولم تأتي كما تفعل كثيرا، وكانت هذه الكلمات: تحكمي وجوري بقلبي الغريري، وذوبي جفني أسى وآلمي شعوري، وواعديني واخلفي كوعدك الكثير، إن كان هذا يرضك رضيت في سروري. كم بسمة رسمتها على فم الزهور، وهمسة بعثتها ترف كالعبير، ولهفة بمهجتي حففتها بنوري، تلفت عنك وعن ردائك الحرير. وما أتيت، آه لو أتيت في البكور، وما أتيت وارتمى أملي على سخوري، وعدت تبكي خطوتي كطائر كسير، وغالبتني دمعتي ومات بي غروري. ماذا ظننت بقلبي؟ ذهب للقائها في الميعاد رغم مرضه وتوجعه وآلامه، ولكنها لم تأتي كما تفعل كثيرا، وكانت هذه الكلمات: وذهبت ملء فؤادي لهف إلى عينيك، وكتمت بي آلامي فدواء سقمي منك، وجلست أرقب حولي وأخذت أبحث عنك، لكن بقيت وحيدا ما بين يأسي وشكي. ماذا ظننت بقلبي يا غرة ما تحكي؟ أظننت أن فؤادي هو لعبة بيديك؟
إن شئت جرت عليه أو شئت كان لديك. مهلا فتاتي مهلا إني أخاف عليك. أين ابتسامك؟ ذهب للقائها ولم تأتي كعادتها، وهناك على شاطئ نهر النيل أمام فندق سميراميس كانت هذه الكلمات: أكذا يهون عليك؟ أكذا نسيت وعودك؟ ما كنت أحسب عمري أني أنال صدودك. عهدي بقلبك حالي، ما لي أراه قسيا. آه وما تبدي آهي لو كنت مثلي شقيا. لعلمت كيف الليالي تقسو على كل صبي، وكففت سكبات دمعي وعطفت شيئا بقلبي. أنسيت يوم لقانا وبسمت لي بسمتين أشعلن في دمائي وقتلنني قتلتين؟ واليوم أين ابتسامك؟ هاتي وخذ كل شيء، إن كان شيء بدونك فالشيء رخص لدي. يا قمر إني حزين، قلبي كقلبك شاكي، فانثر أحاديث شجوي وارفق على كل باكي. يا نهر إني ضمي، هل لا طفأت ولوعي؟ بعضي احتراق وبعضي وقد يقد ضلوعي. يا قلب أنت عذابي، فاهجر مكانك مني، إني سكبت مدامي وحطمت كاسي ودني. حبيبتي وحبيبتي مثل المدى بين الجهات الأربع، كالصحو في وقت الضحى أو كالشعاع الأبدع. الكل فيها واحد، جمعت أو لم تجمعي، هي أول لا ينتهي ونهاية في المطلع. أنت وأنا أسعدت قلبي بالوصال، فهاتي إني أنا الظمآن نحوك صادي. قد كنت في فكري كلحن شارد يصبو إليه ويرتجيه فؤادي، أصبحت أنت اللحن أنشده أنا، وغدوت كالنغم الأغني الهادي. إلى ذات العشرين ربيعة، إليها في عيد ميلادها العشرين كانت هذه الكلمات، والحرف الأول في كل بيت يكون جملة كل سنة وإنت طيب. كلمات شعري كن من كلماتك، ورنين شدوي كان من نغماتك. لك ما سكت وما نطقت، وربما في الصمت أحسن وصف بعض جمالك. سكب الهوى بمراشفي صهباءه حتى ثملت وما شعرت بذلك. نامت جفون كنت أرجو صحوها، وذهبت لا أدري ورحت هنالك. تيه وألوان تعدد وصفها، وأنا بها كالظل بين ظلالك. وترددت صيحات قلب متعب، بالله خذني بين طرف ردائك. أتردني؟ كلا، وأنت بدنيتي كل المنى، والكون دونك حالك. نغم الهوى بمسامعي رتلته، ووعدتني بالخلد بين جنانك. تالله ما عهدي بوعدك خلف، إني عهدتك حافظا لودادك. طبوا فجفنا عل طيفا في الكرى يدنيك مني بعد طول بعادك. يا من له بالقلب شوق أول، 20 عاما و
والهوى وخيالك، بل قبل ذلك من ألست، وربما من قبل كن، وأنا بدربك سالك. بسمتي الحلوة. مضى 45 يوم لم يراها. كان قد تخرج من كلية الطب، ثم التحق بأكاديمية الشرطة، كلية الضباط المتخصصين، وكانت هذه فترة المستجدين بالكلية. 45 يوم لم يرى الشارع، وكانت حفلة التخرج بعد فترة المستجدين، وفي انتظار حضورها للحفلة كانت هذه الكلمات: لم يبق سوى وقت أقصر، وأراك كعصفور أشقر، ويدق فؤادي يتبعثر ما بين يديك الناعمتين، ويذوب بكفك ذوب رحيق، لا يرغب أن يصحو ويفيق، وتناديه والصوت رقيق: لك حبي من تلك الشفتين. وعيوني آه لو تدري كم تبحث عنك، وكم تغري أطيافك بالليل الخمري، آه من تلك العينين. يا بسمة أيام الحلوة، يا زهرة بستان نضرة، يا نفسي يا روح الولهة، قلبي بيديك الحانيتين. إلى أساتذتي وقادتي بكلية الضباط المتخصصين. كانت حفلة إفطار بالكلية، وكان يحضرها رئيس الأكاديمية وكبار القادة العسكريين بالأكاديمية، وطلب منه إلقاء كلمة ترحيب بهم، فكانت هذه الكلمات. بعدها قال له رئيس الأكاديمية: إن الملوك والأمراء كانوا يمنحون شعرائهم دراهم الذهب، وليس عندي لك إلا 3 شرايط أنعم بهم عليك لتصبح شاويشا. فكانت هذه الشرايط عنده أغلى من أي دراهم ذهبية، فأنت لا تدري معنى أن تكون شاويشا في أكاديمية الشرطة. سلام على الأب والعائلة، سلام مع النسمة العاطرة، سلام مع الزهر عند الصباح يفتح أجفانه الفاترة، سلام عليكم على قادتي بقلب ونفس لكم شاكرة. فكم قلبتني شؤون الحياة ورحت مع الأنفس الحائرة، ألفت طرفي وما أرتجي سوى الحق والروح بي ثائرة، فلم ألق إلا سرابا ووهما، ولم تبد للحق لي بادرة، وسرت وصارت خطايا بضربي، ونفسي في شجوها سادرة، وجئت إلى معهدي بالخريف وقلبي كأوراقه عاثرة، وليلي طويل كثير الغيوم، وجفني كأنجمه الساهرة، ورحت أفتح عيني قليلا قليلا مع الفجر في الباكرة، رأيت رجالا لهم في حياتي مكانة شمس السماء الزاهرة، أحاطوا فؤادي بكل العناية كالزهر في الروضة الآسرة، وشيئا فشيئا تفتح قلبي ورف رفيف المنى الثائرة، وثارت بقلبي دماء الفتوة، وانبث بي قوة قاهرة، ونفسي تعالت على ضعفها وأضحت بإيمانها عامرة. إليهم، إلى قادتي وثقاتي، إلى هذه البقعة الطاهرة، إلى من أقاموا النفوس بعلم وحب، إلى الأفئد الشاعرة،
ومن شرفت مصر أنهم بنين حضارتها الغابرة إلى السلف الصالحين الأوائل أهدي تحيتي العاطرة، ومن لهم عند كل بناء وكل طريق خطى ظاهرة، لهم عند كل القلوب وفاء وأيد لأنعمهم شاكرة. سلام إليكم من ابن عطوف وبار مع النسمة العاطرة، مع الزهر عند انبلاج الصباح يفتح أجفانه الفاترة، وهمسة حب من القلب تصفو إليكم وذكرى من الذاكرة. الشاويش. بعد أن أنهى كلية الطب وسنة الامتياز التحق بكلية الضباط المتخصصين بأكاديمية الشرطة، وكان طلبة السنة النهائية سنة رابعة بكلية الشرطة هم الذين يتولون الإشراف والتدريب مع ضباط الكلية للطلبة الجدد بكلية الضباط المتخصصين خلال 45 يوم الأولى، وهي فترة المستجدين. وكان الواحد منهم يسمى شاويش، وكانوا يتعمدون الخشونة والغلظة والشدة، وكثيرا ما يقولون يا ابني حين يوجهون الحديث لأحد الطلبة المتخصصين، رغم أن الطلبة المتخصصين يكبرونهم بعدة أعوام. وفي مساء يوم فاض به الكيل وكانت هذه الكلمات: رفقا بنفسك زهوا، ما أنت إلا شويشا، ما ضر لو كنت دوما مثل الزهور بشوشا، كم قد بلغت سنينا ولكم بلغنا سنينا، إن كنت تنسى فإنا نحن الأولى ما نسينا، ولكم تقول بني أعلمت معنى البنينا، إني أخالك غرا والقول مني يقينا، وإذا تحملت فاعلم ما ذاك ضعفا ولينا، والصبر مني حلم فاحذر من الصابرين. الكأس ملك لنا كعادته دائما لا يهوى الرياضة، هوايته الوحيدة هي القراءة والشعر، حتى في كلية الضباط المتخصصين بأكاديمية الشرطة كان في فريق الشمس، أي الفريق الكسر الذي يجلس في الشمس لأنه لا يجيد أي لعبة رياضية. وكانت هناك دورة رياضية بالكلية، وفاز فريق كتيبته على باقي الفرق ونال كأس البطولة. وكان قائد الكتيبة هو المقدم علي، ومساعده هو أمين شرطة أحمد لاشين، فشاركهم الفوز بهذه الكلمات: الكأس ملك لنا والنصر من صنعنا، والزهر في الروض قد فاح الشذا حولنا، والطير غرد في أوكاره وانثنى، وتفجر النور من عليائه والسنى، والكون ردد أن اليوم عيد لنا، فالكأس ملك لنا والنصر من صنعنا، يا قائد النصر كم للنصر طعم الهنا، قدت المسيرة من شط الرجا للمنى، والقوم خلفك قلبا واحدا ما ونى، ما فيهم واهنا كلا ولا أرعنا، لله ضر علي وأحمد لو شنى، والحمد لله من قبل ومن بعدنا. إلى معهد العلم والأمن، إلى أكاديمية الشرطة. كتبت هذه القصيدة لإلقائها في حفل التخرج من كلية الضباط المتخصصين بأكاديمية الشرطة عام 1983 ميلادية. أيقظت في مواطن الشمم
وبعثت مني موهن الهمم، وجعلتني صلبا يكاد له إن شاء طرف الليل ينهدم، ورفعتني فوق النجوم مهابة والصقر فوق الرأس لم ينم، وملأتني زهوا وفخرا واعتلا، وجعلتهم شيما إلى شيمي. يا معهدا دان الزمان لفضله، أرسيت ركن الأمن في البطحاء، واليوم بالعلم الكريم ترفعا تعلي بناء الأمن تحت سمائي. لولاك ما قرت نفوس بالدجى، وبدون فضلك ما أمنت دمائي. إن الحضارة دون علم ما ارتقت، والأمن فيها أصل كل بناء. أخرجت للأيام جيلا سابقا، أتبعته جيلا فجيلا ثاني، واليوم تخرج للكنانة شامخا جيلا تعاهده على الإيمان. حفظ الأمانة والعهود وصانها، وبروحه يحمي حمى الأوطان. الله يعلم كم وهبت لمصرنا، إن العظيم له عظيم الشان. يا ناعسا في ركن دارك بالدجى، هلا ذكرت فتى تنام ويسهر؟ عين له فوق الطريق، ونظرة عند الديار، ولفتة تتبصر. يحمي لك الأموال والروح التي ما بين جنبك جوهر يتفجر. لا يبتغي منك الجزاء، وإنما عند الإله جزاء ربك أكبر. اليوم يمضي والشهور توابع، والعام يأتي والسنون تدور، وغدا أودع فيك أيام الصبا، يا معهدي إن الوداع عسير. الله يعلم والفؤاد وخفقتي، كم من هوى لك بالضلوع يثور. فاحفظ عهود الود، واذكر فتية لهم بأرضك عزة ونفور. فاحفظ عهود الود، واذكر فتية لهم بأرضك عزة ونفور.